Couple albino، la femelle وحدها نحسبوها ب2 ملايين، وال mâle وحده نحسبوا فيها ب2 ملايين و600. Couple نعطوها لكم 45. شوف، جاب لنا ابو عمار. شوفوا دوك انت واش نديروا لك؟ فضلت تاكل في المقانن، درت لنا حاله في المقانن. يا هذا هو ابو بيبي. هادو شنو؟ مصر les conures. ال conures هادوما صح 3 ملايين، هادوما عطاونا 3 ملايين، الله يبارك. ال mâle دي تروح. لا عادل، ها باطل ما خويا، السلعة تجي مش هما دوك باش يديروا في بالهم بلي هذه السلعة تاع السنة اللي فاتت. يا خوتي السلعة في النهار يجي des fois. نجوزو مع عند خونا هدايا اللي يجيب لنا طيور ما شاء الله. جاب لكم ال mosaïque rouge، جاب لكم ال agate mosaïque rouge. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تي في، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا بالمناسبة متواجدين بسوق بودواو اليوم الجمعة 20 أكتوبر 2023. ورانا هذا الفيديو راح يكون خاص الا بالكناري والطيور الزينة والمصغره، وحكمنا الجاصف هذا يا اخي الله يبارك. وش راك داير السوم هذايا؟ 250. عطاونا 250، الله يبارك، ça fait plaisir. هكذايا عندنا كذلك هدايا في الجاصف، plutôt في ال gloster. خوكم ناصر كي يبدا يعيا يبدا يطر شوية، الله يبارك. هاك شوفوا دائما سوق بوزو راهو معمر بكثرة. ونروحوا لعند حبيبي وخويا، انا كي نروح حبيبي ويهضر انا خلاص يعني نسقط لهنايا، اذا نخلي له الكلمة. هيا راه. السلام عليكم. Bon، عندنا des récessifs هنا تحت راهم كامل des mâles، نحسبوا فيهم 500,000 سلعه تاع دار. Bon، عندنا ثاني الفوق هنايا couple albino، la femelle وحدها نحسبوها ب2 ملايين، وال mâle وحده نحسبوا فيها ب2 ملايين و600. Couple نعطوها لكم 45. عندنا هنايا ثاني porteur albino، حاجة la garantie bien sûr، هذا رانا نحسبوا فيه 800,000. Bien sûr porteur albino c'est يعطي لك l'albino، couplé مع femelle récessive. ما نجوش نعطي لك 100% اللي يعطي لك حبه، ولكن مع femelle albino يعطي لك زوج حتى ثلاثة حبات باذن الله. الله يبارك. رقم الهاتف 05 40 96 59 72. المكان تواجد الاربعاء البوليده، والتوصيل متوفر 58 ولايه. مرحبا بكم جميعا. الله يبارك. اذا بالمناسبة خوتي هنايا دائما دوك يتشروا على انسان confiance، دوك خونا انسان confiance totale، يعني هكذايا شغل تقدر بالك تدي couple وتكوبلي غير ما يخرجكش البنت تولي ليه راح يرجعها لك، ماشي كامل problème. صافي رايح من تلمسان حتى العنابه، هابط حتى البشارة لتحت. خوتي يعني ما شاء الله الناس هذوما، واكو على بالكم بلي الالبينو راهي غالية، يعني شغل باش ما نكذبوش على روحنا لهذا، ولكن انسان كي يدي couple هكذايا راه يخدم بها ما شاء الله. اذا نجوزو عند خويا لهنا كذلك جاب لنا مجموعة من الطيور، وجاب لنا ال chanteur d'Afrique، وجاب لنا السيرامي زنبيق. نقدروا واش راك ça va خويا العزيز؟ لاباس. بالمناسبة تقدر تكوبلي chanteur d'Afrique مع السيرامي زنبيق يخرجوا لنا يعني des mélis ما شاء الله. تحب تكوبلي ال chanteur d'Afrique ولا سيرامي زنبيق مع les canaris يخرجوا des mélis قوه، ولا حبيت بيناتهم bien sûr حاجة شابه. Sinon كيما ال chanteur d'Afrique شحال دار؟ 250. 250. راكم تشوفوا السومه يعني ارض ارض يا خويا، والله غير سومه ما شاء الله. كيما قال لكم مرحبا بكم في بليده. والسيرامي زنبيق كاع 250. 250. والله غير خوتي هنا minimum minimum يدير 350 mille مع خوتي. راكم تشوفوا يعني وهاو خونا هاوليك شرا، الله يبارك. شوفوا ما شاء الله، يعني هذه هي ça fait plaisir خوتي. ال canari ال ordinaire بقوه، الله يبارك، موجود بقوة. ال ordinaire شحال داير حبيبي؟ 150، 130. هاوليك جملة خوتي 130 الف، couple تقام لك 260 الف واجد. والله غير يعني صراحة دائما نقول لكم بودواو باطل، يعني صراحة gratuit. اذا بالمناسبة نقول لكم رقم الهاتف تاع خاوتنا هكذا، quel que soit chanteur d'Afrique ولا سلام زنبيق ولا الكناري، هكذا تقدروا تواصلوا معاه 0 06 06 74 38 44 82. هذا هو الرقم تقدروا تواصلوا مع خونا. Sinon خونا متواجدين بكثرة، يعني كاينين quantité، الله يبارك. نزيد لكم رقم واحد اخر هنايا 06 06 75 75 35 35 97 97 45. 45. Bon هو كيما قلت لكم مرحبا، هما راهم رخاص déjà والجملة زيد نقص له. باينة. ها كنت تسمع خاوتي حتى الجملة ويزيد يساعدكم. اذا 10 ايام ولا 15 يوم تخرج الساعة. الله يبارك. اذا نغتنموا الفرصة مع خاوتنا. Mon frère بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. اذا. مع حبيبي وخويا امديه، المديه باطلي، بيخدموا باطل يا خويا، الله يبارك، يجيبوا لكم طيور ما شاء الله وسعر الله يبارك. شحال دار satinée في ال jaune؟ 300,000، راكم تسمعوا، 300,000 في ال jaune. عليك، شوفوا خويا هذا وشنو هذايا؟ هذا isabelle blanc في isabelle blanc. شوف شباب ما شاء الله، باقي 2023، حاجة شابه. وقول لي السومه شحال؟ الاول. شحال السومه هذا في ال blanc؟ شحال؟ هذا ما شاء الله، والله غير باطل يا خويا، c'est gratuit يا خويا مع خوتي. بالمناسبة خونا راه متواجد في المديه خوتي، يعني حتى المقنين وجاب لكم، شوفوا الله يبارك، هاوليك وخونا ها جنب جاي، يعني الله يبارك، وراه متواجد هنايا في سوق بودواو، نحيوه بالمناسبه. راكم تشوفوا هكذا المقنين شحال دار؟ 7 ونص 800. 7 ونص 800 حتى 8 ونص. نخليكم رقم الهاتف، quantité كاينه، الجملة واش حبيتوا يتهلا فيكم، 097 10 39 80، هذا هو الرقم تاعو، تقدروا تواصلوا معاه. اذا مع اخينا لهنايا كذلك يجيب لنا طيور ما شاء الله، يجيب لنا في ال satinée، في ال blanc، يجيب لنا في الايزابيل، يجيب لنا في ال porteur، يعني صراحة وكامل باقي 2023، حاجة شابه الله يبارك. ال satinée blanc شحال دار؟ دار 7500 دينار، باقي 2023، يعني حاجة ما شاء الله. عندنا كذلك ال ordinaire، راكم تشوفوا ال ordinaire شحال دار؟ 150,000 فقط. mon frère بارك الله فيك ويعطيك الصحة. نزيدو نجوزو oui خويا، ونجوز لعند حبيبي وخويا باطل باطل خونا عادل، ها باطل ما خويا السلعة تجي، هما دوك عمرك تديروا في بالهم بلي هذه السلعة تاع السنة اللي فاتت يا خوتي، السلعة في النهار يجي des fois. شحال دار الكناري؟ شحال؟ كناري يقولوا 140 وخير واجد، 140 خير واجد الله يبارك. ها خونا كذلك شرينا كناري منا الله يبارك. من جيتنا خونا؟ درع بالخدال الله يبارك، نحييهم بالمناسبة، نحيوا خوتنا، راكم تشوفهم درع بالخدال عند حبيبي لهنا يا سيدي، قلت لكم سلعه ما شاء الله، الله يرحمها باطل خوتي. ال perche، ال perche شحال دار ال perche؟ 150 الكوبله، 150 الكوبله. ال calopsitte شحال؟ ال calopsitte شحال؟ ال calopsitte 650 الكوبله الله يبارك. وهم ليك les inséparables والله غير نعطيو يا خويا، ايه لازم هكذا. صافي حبيبي لاباس خوتنا، السوق كامل يعرفوا قناة ناصر تي في وانتم تعرفوها، بصح ما يحبوش abonner، والله غير ما يحبوش. شاد خو شاد ديروا abonner les Algériens هكذا يا الله غالب، c'est bien dommage يا نتعبوا ونعيا ونشقاو كل شيء. كنا الصباح في خميس خشنا ودوكا رانا هنايا، mais معليش يا خويا. اذا بالمناسبة خونا كذلك شوفوا جاب لنا هذا في الجاس يا اخي، الله يبارك، 150 150 ياكل في الدار وما يدوش والله العظيم كيما قال لكم خوتي 150 في الجاس، والله غير c'est bien dommage. نطلعوا لعند خونا ولا ما نطلعوش؟ اذا ما حبش يا خوتي معليش. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة حبيبنا. وانت وجبت لنا؟ بو عمار. يخ جاب لنا بو عمار. شوفوا دوك انت واش نديروا لك؟ فضلت تاكل في المقانن، درت لنا حاله في المقانن يا هذا هو ابو عمار. بالمناسبة خوتي يا سيبري والله غير كي ياكل لك مقنين لو كان تلقى تنحي له راسه، ولكن مسكين يعني دوك هذا طائر. المهم انتم حرجوا فقط خوتي، هذا ما كان لانه ما يراطيش والله ما يراطيش. واش راك تبيع فيه هذا؟ انا طالب فيه 100، عطاو لي 50. عطاو له 50 وطالب 100 الله يبارك. وانت وين جبتو هذا؟ صيدتو؟ صيد جاي صيدتو عليه في مالا مقنين، جاي هبط عليه، جاي هبط على المقنين تاعك؟ تسمى عقاب هذا يا خويا mon frère بارك الله فيك. انتو عند المسخر كذلك. شوفوا خويا العزيز واش راك؟ لاباس بخير. جاب لنا gloster في الشباب. نعم في مالا قريب توتد ان شاء الله، في مالا في الكورونا هكذايا فيها 720، سمونا 720 الله يبارك. الفاتحة ان شاء الله 800,000 باقي 2021. نخلو الرقم تاعها معليش صح. قول لي 07 07 95 95 80 80 85 85 57 57. هذا هو الرقم تاع المسخر، تقدروا تواصلوا معاه mon frère بارك الله فيك. نزيدوا نمشيو شوية نشوفوا مع اخونا جاب لنا الله يبارك. شوف خويا العزيز واش راك mon frère؟ لاباس. جاب لنا السلام يسمبيق الله يبارك ما شاء الله. هادو سوافجه الله يبارك. مازال عندي فروخه في الدار. الله يبارك، ومازال عنده كذلك فروخه في الدار. شحال داروا خونا؟ 3 ونص. داروا 3 ونص. الفروخه شحال تبيعهم؟ انتيوات واجدين هذا. انتيوات واجدين، الله يبارك ما شاء الله. والفروق شحال؟ كيف كيف 350 الف. الله يبارك. نخلو الرقم تاعك معليش خونا، صح قول لي. 07 07 71 71 72 72 02 02 27. 27 هذا هو الرقم خوتي، تواصلوا مع خونا، وهذا راه في بودو ويخدم سي رامي زنبيق، الله يبارك. Mon frère بارك الله فيك، يعطيك الصحة، c'est gentil. زيدو نمشيو شوية مع خوتنا، جاب لنا ال ordinaire. شحال ساومك حبيبي؟ عطاونا 150. عطاونا 150 femelle واجد. راكم تشوفوا خوتي، يا اخي البارح درت لكم فيديو قلت لكم اغتنموا الفرصه، ارواحوا البودو، والله غير يعني طيور ما شاء الله و gratos، يعني حاجة باطل، ماشي غاليه، تقدر تجيب معها 300 400 الف تسدع الحالة وتروح يا خويا. وهذه مسكينه واش رايك؟ ناصر هذيك راهي هذه خلاص هذيك 50000 60000. قلت سما دوك هذه اللي كاش satinée تعطيها له بونيس. والله نعطيوها له. والله غير les hommes خوتي، ناس بودو، والله غير les hommes، الله يبارك. والله الحمد لله هنا عندنا في ال satinée وعندنا في les porteurs هكذايا، الله يبارك. شحال دار satinée؟ والله غير نزوركم ان شاء الله القليعه نجوا هادو دوك نديروه ساموني 200 200,000. راكم تشوفوا يا خوتي، c'est bien dommage قليعه السوق، بصح شغل ما حبش يلونسي مليح قليعه، علاش يعني؟ قليعه شغل ضيقه البلاصة هذه، سوق المكسيك كبير. المكسيك هاي الله، d'accord، c'est bien dommage mon frère، بارك الله فيك، والله غير tranquille خوتي، بارك الله فيكم. نحيوا ناس القليعه ورضا الطلياني في الغيبية كذلك يا خويا، صحيح. وخونا جاب لنا دراجة هوائيه، شوفوا الله يبارك. لازم هذا كي تمشي بال batterie لازم نهريه. هذه دوك كيفاش électrique؟ لا هكذا تمشي وحدها. الله يبارك، ها كيما قال لكم تمشي وحدها، الله يبارك، ça fait plaisir. ها وياكسيليري منا وراهي تمشي وحدها، جات d'origine هكذا يا اخي، ça fait plaisir. يعني هنايا اللي يحب ما يعيش روحه ما يبيضاليش. سمونا بخمسة وما مازالش بزاف هكذا، 5 ملايين سمونا ب 5 ملايين كيما قال لكم، وما راهيش بعيدة بزاف. تحب تخلي الرقم تاعها on sait jamais؟ قول لي خويا. 045 045 78 78 55 48. المكان وين؟ لي زيسار خوتي، بلا ما تاكسيلي بلا ما تبيدالي، عبوز يسيل. صحيت خويا حبيبي كذلك جاب لنا النينو. شحال النينو؟ شحال؟ ها 30,000 النينو. والنينو عبالكم كاع باكي تخدموا مع ال femelle canari يجيب لكم des mille قوة، الله يبارك. كرم. وال ordinaire شحال؟ ال ordinaire شحال؟ ال ordinaire شحال؟ Rapide 150,000 فقط. اذا بالمناسبة الله الحمد لله خويا كذلك خونا شوفوا جاب لنا في ال blanc شباب هدايا، جاب لنا في ال satinée في ال blanc كذلك باقي 2023. شحال داروا؟ داروا مليون كوبلا، مليون كوبلا يعني 5000 دينار الواحد. اذا نجوزو مع عند خونا هدايا اللي يجيب لنا الطيور ما شاء الله. جاب لكم ال mosaïque rouge، جاب لكم ال agate mosaïque rouge، جاب لكم ال rouge allemand، جاب لكم في ال blanc récessif، الله يبارك. شحال داروا منا ال rouge allemand؟ ناصر blanc récessif rouge allemand هذه يحسب فيهم 550,000 300 الكوبلا، الله يبارك. ناصر blanc 2022 2022 2023. نروحوا لوسمو ال perche à col ياك. ناصر هذا استرالي، استرالي واسمه الكسندر. ناصر واسمه الكسندر، الكسندر هكذا، الله يبارك. شوفوا يعني عطاوني فيه 1600، عطاونا 1600 يهرب لنا يا اخي. قال لكم البيع تاعو 25. شوفوا شحال شباب ما شاء الله، الله يبارك. عندنا les perruches شوفوا شحال شابين كذلك، حاجة قمة، الله يبارك ما شاء الله. عندنا كذلك ال perche جاري. ال perche شحال سوا؟ 80,000 80,000، الله يبارك. نزيدو نمشيو لهنايا حبيبي. هادو شنو؟ مصر les conures، ال conure هادوما صح 3 ملايين هادوما، عطاونا 3 ملايين، الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله. دائما نخلي لكم رقم الهاتف تاع خونا اللي يخدم طيور بقوة، يخدم المقنين كذلك بقوة. هكذا حبيبي خلي لي رقم الهاتف rapide برك. 05 54 39 44 52. هذا هو الرقم، دائما تقدروا تواصلوا مع خويا. نزيدوا نكملوا نشوفوا مع خونا لهنا. اسمح لي، ها خونا كذلك، شوف الله يبارك. ça va خويا العزيز، جاب لكم طيور بقوه. اذا séparés بشحال ديالو خويا؟ 5.5 الكفله، يعني سعر هايل، يعني نقدر نقولوا 265 هكذاك، يعني مليحة الواحد. نزيد نروحوا les prix، شحال داروا؟ 100,000 واللي تحت 70 باطل. هنايا الكناري والزغل 300,000 ومنا 150,000. خويا ça va لاباس bien؟ ال calopsitte شحال لحقوا؟ داروا 800 ومنا 600. الكوبله يا اخي منا 800 يعني 4000 الواحد، ومنا 600. شوفوا يعني c'est des prix vraiment raisonnables هنايا بسوق بودواو، يعني اللي يحب يجي يشري طيور ما راحش يرجع vite parce que كاين الله يبارك. نخلوا رقم الهاتف معليش من خلال صح. قولي خويا العزيز. 045 1 44 46 46 في الاخير 21. المكان كنت تواجد خونا الحلايميه، اذا هنا في بودواو الحلايميه اللي intéressé تواصل مع خويا mon frère، بارك الله فيك. اذا نقول لكم دائما ما تنساوش دعم قناة ناصر تي في، تهلاو في رواحكم، سلام.